معايا كوبايتين سكر وكوبايتين دقيق وفانيليا وبيكنج باودر و8 بيضات مفصولين ومعلقة خل. أول حاجة هحط معلقة الخل على بياض البيض وهبتدي اضربهم لحد ما يعمل لي المارينج اللي انا عايزاه. شايفين شكله؟ انا عايزاه يضرب البياض البيض 10 دقايق، ما يقلش عن 10 دقايق. واحط عليه كوباية السكر واضرب تاني، وبعد ما اضربه اركنه على جنب واحط كوباية السكر على 8 صفار بيض و2 فانيليا واضربهم كويس جدا برضو 10 دقايق. وبعد كده انا اضيف الدقيق، كوبايتين الدقيق و... وتلت كوباية مية، وكوبايتين الدقيق هشيل معلقتين منهم واحط بدلهم معلقتين نشا، ودي معلقة بيكنج باودر. انا كده خلصت ضرب. هبتدي احط بياض البيض. اهم حاجة خدوا بالكم من الخطوات بالظبط عشان تطلع كيكة عالية معاكم. هبتدي الف كده، الفها من فوق لتحت من فوق لتحت. ركزي كده معاها. ما تزهقيش وبالراحة جدا علشان تعملي كيكة ناجحة. كل ما تعملي الكيكة بالراحة وبهدوء هتطلع معاكي ناجحة جدا جدا. شايفين شكلها جميل جدا. انا هنا دي حلة جبتها، شلت الايدين بتاعتها ودهنتها كلها زيت وقطعت ورقة زبدة على قدها، واحط الخليط. طبعا اكون مسخنة الفرن على 100 وعلى 200 اول 10 دقايق، وبعد كده اخليها 180. اهزها كده شوية معايا. شايفين هي واصلة لحد فين؟ وبص هنا معايا وصلت لحد فين.